أحلى وأسهل وأسرع عيش تورتيلا ممكن تدوقوه بمكونات بسيطة جدا موجودة في كل بيت. لو أول مرة تشوفوني، أنا دكتورة سهى، أتمنى تشتركوا في القناة وتعملوا لي like و share. هننزل بكوباية مية في كاسرولة وننزل عليها بمعلقة صغيرة من الملح ومعلقة ونص كبيرة من الزيت، ونرفعهم على النار لحد ما المية تغلي. هنضيف عليها كوباية ونص من الدقيق متعدد الاستخدامات ونقلبهم مع بعض كويس جدا لحد ما تتكون عندنا عجينة. هنبدأ نشغلها ونعجنها كويس قوي لحد ما نوصل للقوام الناعم. هنبدأ نعملها رول ونقسمها حسب عدد الأرغفة اللي احنا هنعملها وحجمها. هنبدأ نكبر كل قطعة لكورة، وهناخد كل كورة نفردها بالمردانة بتاعتنا لحجم الرغيف اللي احنا عايزينه بسمك رفيع. ولما نخلص فرد العيش كله هنبدأ نسخن جريلا أو طاسة على النار، النار تكون متوسطة، ونبدأ نحط العيش التورتيلا بتاعنا ونقلبه على الجنبين لحد ما يستوي. دي واحدة من طرق عيش التورتيلا، إن شاء الله هنبقى نعمل طرق تانية، بس دي أسهلهم. هنفضل نقلبه على الوشين لحد ما يستوي تماما. وكده احنا خلصنا المقدار بتاعنا، وزي ما شايفين قد ايه العيش طري جدا، والحقيقة طعمه جميل جدا، وده شكله النهائي. اتمنى لو عجبتكم الوصفة تنفذوها وتكتبوا لي رأيكم وأسئلتكم في التعليقات، لأنها فعلا وصفة سهلة وسريعة. وبالهنا.